وعد الله المتقين خيرا كثيرا، ورتب على التقوى السعادة في الدنيا والآخرة، فالتقوى هي مفتاح الخير وهي سبب كل خير عاجل وآجل، كما قال سبحانه: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا، ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. إن المتقين في جنات وعيون، إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم. وبهذا يظهر أن التقوى يحصل بها كل خير، يحصل بها تفريج الكروب وتيسير الأمور والرزق الطيب والفوز في الآخرة بالجنة والنجاة من النار. فحقيق بكل مؤمن وكل مؤمنة المسارعة إلى التقوى والحرص عليها والبدار إليها ولزومها في جميع الأحوال، في الشدة والرخاء، في السفر والإقامة، في المشهد والمغيب، في كل وقت. ولهذا في وصية النبي صلى الله عليه وسلم لمعاذ قال له: اتق الله حيثما كنت. الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.